ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وتكونوا في احسن حال، ويا رب يبعد عنكم كل الامراض والحاجات الوحشة. النهاردة جايلكم بوصفة سهلة جدا جدا وخفيفة وسريعة. نعمل معاكم صينية خضار بالفراخ. مش هتاخد منكم اي حاجة ولا مجهود ولا وقت ولا اي حاجة. اي خضار متوفر عندك، خضار مجمد، خضار انتي مجمداه، خضار فريش. خضار مشكل، عايز تحطي معاه بطاطس حطي. نجيب معانا فرخة مغسولة كويس جدا، نحط عليها توابل ملح فلفل، حبهان مطحون، جوز الطيب، معلقة بصل مفرومة، معلقة توم صغير. هندعكها كويس جدا بالخلطة دي، ونتأكد ان كل جزء من الفراخ خد من التوابل مع البصل. احنا طبعا لا نسلقها ولا حاجة، هي نية كده زي ما هي. والخضار من الكيس على طول حطيته على الصينية، ومحضرة حوالي كوباية طماطم، انا عاملاها مصلصاها وحطها في الفريزر، وحط عليها معلقة صلصة، يدوبك كوباية صلصة طماطم فريش، وارص فيها الفراخ اللي انا تبلتها. تاخدش اي حاجة لو حد ما عندوش وقت داخل بسرعة عايز يسوي اكل بسرعة، هي دي بتاعة الازمات الصراحة. ونحط بقية الخلطة كده على على الخضار، ولا سمنة ولا زبدة ولا اي حاجة، هي الفراخ بتنزل الدهون بتاعتها في الاكلة، تبقى خفيفة جدا. وهروح معاكم نجليها غلوة على النار الاول على البوتاجاز، زي ما حضراتكم شايفين انا هحطها على البوتاجاز. هغليها من غير ما احط فيها اي مية ولا حاجة. هاخدها غلوة، اغطي عليها كده واسيبها تغلي شوية، وبعدين هندخلها الفرن. تنزل ميتها الفراخ ومع الخضار بتديله طعم كويس جدا، يبقى شكله كده. ممكن لو هتلزق منك ولا حاجة زودي نص كوباية مية، ما تزوديش مية كتير دلوقتي غير لما تأكدي ان هي اتشوحت كويس. بعد ما تشوح الخضار مع الفراخ بالطريقة دي، ننزل بمية او شوربة لو عندك متوفر شوربة. انا حطيت مية لان كل الفراخ نزلت كل البهريز بتاعها، لان كأني هسلقها في الخضار مع الخضار واديته طعم. فانا ما بستخدمش ماجي حقيقة في الاكل. حطيت مية مغلية. تأكد ان كل وجه الفراخ كده عليه صلصة علشان يديها طعم لما تستوي في الفرن. مش بتاخد حاجة خالص ولا بتاخد اي وقت صينية الخضار دي. واي نوع خضار انتي بتفضليه وبتحبيه، حتى لو كانت بطاطس بس او خضار مشكل او خضار ومعاه بطاطس زي ما بتفضلي. دلوقتي هتاخد غلوة على النار حوالي 10 دقايق، وبعدين هاخدها على الفرن. كون محمية الفرن كويس على درجة حرارة 200. هنحطها في ارضية الفرن، مش على الشبكة، عشان اتأكد ان هي بتغلي كويس والفراخ بتستوي كويس. وبعدين هسيبها حوالي نص ساعة، ولو وشها ما تحمرش لوحده من الفرن نفتح الشواية شوية 5 دقايق عليها. فانا كده هسيبها نص ساعة في الفرن في ارضية الفرن تتسبك. ودي طلعتها بعد ما خدت لون كده واتشوحت وبقت جميلة واستوت وبقت مستوية كويس جدا. هقدم بقى صينية الخضار دي مع الرز او مع الرز ابو شعرية. وعايزة اوري حضراتكم ان هي مستوية كويس، وبتبقى فعلا جميلة جدا ولذيذة وخفيفة. فانا دلوقتي عملت رز في الفترة اللي كانت فيها الخضار موجود في الفرن. واسرع اكلة ممكن تعمليها بسرعة من غير ما توسخي حاجات كتير ومن غير لبخ،
وخفيفة جدا، وده شكلها مع الرز ابو شعرية. يا رب الوصفة تكون عجبتكم، ويا رب اكون افدتكم في حاجة، والقاكم ان شاء الله في فيديوهات تانية كتير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.